انت اذا قادر تسمع وديع الشيخ ومدري مين بال night بجونيا، هو لانه في حزب الله. يا عرصة، مين قال لك؟